السلام عليكم خوتي، معكم تراست جي بي اس. اليوم نقدم لكم ان سيستم دو جيولوكاليزاسيون دي فييكول، سيتادير تقدروا بروتيجيو الفييكول تاعكم كونتر لو فول، وتقدروا تعرفوا وين راه في نيمبورت كال مومون اون طون ريال. هاد لابليكاسيون ويب، سيتادير لابليكاسيون ويب تقدروا تيتيليزيوها في البي سي ولا في التليفون تاعكم اندرويد ولا في نيمبورت كال اباري انتيليجونت. هاد لاباري هاد هاد لاباري تانستالا في الفيكول تاعكم، فيها اون بوس فيها اون بوس وتانستالا في الفيكول تاعكم دون دي زوندروا كاشي ما يقدر يعرف بهم حتى واحد، وتقدروا تواصلوا مع الفيكول تاعكم. تقدروا ديروا دي كوموند ا ديستانس، سيتادير تقدروا تطفيو الفيكول تاعكم ا ديستانس، سيتادير باغ اكزومبل راك في بليدة ولا راك في شلف ولا والفيكول تاعك راه في معسكر ولا، تقدر ان سول بوطون، سيتادير كيما هذا باغ اكزومبل عليك ان سول بوطون منايا ديرو اون كوموند. كونيكسيون راهي شوية جوست افيك اون كوموند نقدرو نطفيو الفيكول ا ديستانس. سمحولي لا كونيكسيون هادي هايليك. تقدروا ميم تعرفوا الفيكول تاعكم شحال راه يمشي، لا فيتاس ماكسيمال، تقدروا تعرفوا ليستوريك تاع لي تراجي كاع لي تاع لي تراجي لي دارهم كاع الفيكول تاعكم. هاوليك اري موتور وهاوليك ديماراج موتور. كي طفيه سيتادير ملي تعاود تشعل الموتور تاعك، سيتادير ان كوب كورون ا ديستانس، تقدر ديرلو كوب كورون ا ديستانس. انا بون السيد راهو يمشي منقدرش نطفي ليه الفيكول تاعو. باغ اكزومبل هذا الفيكول هاوليك لي زانفورماسيون تاعو، راه يمشي 89 كيلومتر بار، تقدر ميم تزومي باش تعرف راه يمشي. لا كونيكسيون راهي شوية ثقيلة، سي بور سا راهي فلو. تشوف فيه ديبلاسي و لا فيتاس راهي تزيد، هايليك 91 كيلومتر بار، شاك دي سيكوند يبعث ان سينيال. دوك تشوفوه زاد ديبلاصا ان بتي بو. سمحولي برك على لا كونيكسيون هادي، راه زاد ديبلاصا، راه يمشي 90 دوك. نسيي نزومو شوية، مازال يمشي 90 كيلومتر بار. بلي تمونطالو جي بي اس، هاد الفيكول مشى 10911 كيلومتر. وهاد لابليكاسيون تكون عندكم افيك ان مود باس، ان مود باس او نون ديتيليزاتور كي تسيليكسيونيوه نتوما، وراح تشوفوا الفيكول ولا لي فيكول تاعكم برك. هنا باغ اكزومبل هاد لابولو هاديا نزوميو، هادي نورمالمون راهي حابسة. وراهي هايليك راهم ستاسيوني، هادي ستاسيوني في هاد البلاصة اكزاكتومون.